راكم واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، دايم الافراح في بيوتكم ان شاء الله. اليوم شاركت معكم فيديو بزاف مميز، بزاف كنا فرحانين وفاتت بزاف هايلة. شاركت معكم التحضيرات واش شريت وكيفاه فوتناها، فاتت ما شاء الله بالفرح والزغاريت. يدوم الافراح في بيوتنا ان شاء الله والعقوبة لحاجة خلاف. شاركت معكم نجاح أختي بشهادة التعليم الابتدائي بالمرتبة الثانية بمعدل ما شاء الله. إن شاء الله ديما ناجحة، إن شاء الله يوصلها ربي وين بغات إن شاء الله في أعلى المراتب. أول حاجة بديت بها كما كامل الناس هي المشتريات، التاي المستور، الكاوكاو، الديكور، النفيخات، القصايص هذو كامل شاركتهم معاكم. ثاني درت حاجة جديدة وأول مرة نديرها، هي معجون الورد القسنطيني. جا بزاف بنين، جا بزاف هايل. هذو طبعتهم، طبعت لها ورقة تاع الباب، طبعت اخرين راح نلصقهم في المسطور. L'essentiel كل حاجة وين راح نحطها. هذو تاع القراعي تاع الماء ولا تاع ال jus، على حساب انتي واش تخيري وانتي واش تحبي. مع كل مرة نخرج فيها نجيب حاجة جديدة ولا نشوف أي حاجة تعجبني. هذه الغلاف تاع طابلة، كاين تاع table manger carré وكاين تاع السني. هنا معجون الورد القسنطيني درتو، جا بزاف بنين، بزاف هايل. فكرة بزاف هايلة وبزاف عجبتني. وهنا ماما خلطت الطمينة، كاين حوايج ما لحقتش نصورهم وحوايج صورتهم، فاتت روعة. وزدت ثاني خدمت لها القبعات. المشروع هذا اللي وحده قاع هما حوايج صغار بصح في نفس الوقت بزاف يتعبوا. هذه الليلة اللي كانت الغدوة هذيك الحفلة، أختي قصت لي الوراقي، ماما عبات المسطور، أنايا قاعدة نلصق ونجيب ونصور، أغلبيتها جبتها غير في التصوير وهما يخدموا. المهم فاتت بزاف هايلة، كنا بزاف فرحانين، ضحكنا، تمسخرنا، زغرتنا، شطحنا، فاتت بزاف روعة. شوفوا لي هذو، كنت نحوس على قبعات باه نحطهم فوق الكاطو، ولقيت هذو خير من انك ديري تاع عجينة السكر. هذو بزاف هايلين ويسهلوا عليك. كلش زينتو، كلش لصقتو. هنا كان الليل الغدوة هذيك الحفلة، كلش حطيتو على الطابلة باه غدوة يكون كلش ساهل. ايا ماما ناضت على 4 تاع الصباح، حنا نديرو الشرشم، مرقة. كاين اللي يديرو، كيما نقولو بالغرس، بصح حنا من جماعة اللي نديروه مرقة حار، بنا بزاف هايلة، بزاف top. شوفوا لي، شكلهم بزاف cute. وهذا حطيتهم في الباب وحطيت شوية نفيخات. مع الصباح كملت، درت الكاطو في les caissettes، لقيت الشرشم واجد، الله الله بالطبع. بديت نحط table manger، شوية نفيخات، المهم شوية هكا زهو، شوية ضحك، فوتناها بزاف top. هنا مع لحقت 12:30 وهي 1:30 يبداو يجيو الضياف، بديت حطيت الغلاف تاع الطابلة، حطيت هكا القراعي تاع الماء والقازوز، خليتهم حتى راح نقصو طرطبة، حطيتهم يكونوا باردين. هذا الشرشم ديكور خفيف، حاجة خفيفة ظريفة. المهم فرحناها، خاطر ماكش الانسان كي يقرا ويتعب يستاهل يفرحوه. القبعات كما قلت لكم وجدت كلش، غير نحط، غير يوصلوا ضياف نحط وصاي. ومع الاخر خلاص تفكرت بلي نسيت ندير ال sirop تاع المعجون القسنطيني. ايا بديت نجري وكنا نحطو في القهوة، لحقت طارطة، جات بالطبع، جات بزاف هايلة، بزاف top. راكم تشوفوا الحالة تاع الفليزات، الحالة تاع الضياف، فاتت بالضحك بالفرح. كرينا لها اللبسة هذه تاع cinquième. ان شاء الله دايم الفرح. هذا هو الشرشم، جا بالطبع، كلش جا بزاف هايل وكلش top. ومع توصلوا وقت الضياف والجريات، هذا يقص وهذا يدير، صورت هكا مقتطفات. ان شاء الله دايم الفرح في بيوتنا، ان شاء الله ديما فرحانين، وربي يبعد علينا كل شر. صحاباتها كانوا بزاف فرحانين، داروا بزاف l'ambiance، فاتت روعة بالضحك بالشطح بالزغاريت. فرحت هي وفرحوا صحاباتها. اهم حاجة في الدنيا هذه هي فرحة الاطفال. الاطفال كي يفرحوا يخليو بزاف، كيما نقولوا جو بزاف هايل، داروا l'ambiance روعة. بما انك وصلتي. النقطة هذه في الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في القناة بالنسبة للناس مش مشتركين في القناة. ما على باليش على القرعة هذيك تاع الكازوز نسيت لها الورقة تاعها، malgré راهم كاينين درت لهم كامل غير هذيك الورقة القرعة ما على باليش على واه. L'essentiel كان الضغط والجري وفاتت بالفرح. قلت لكم اللي مش مشترك في القناة ما ينساش الاشتراك في القناة، وما تنساوش ديروا لي j'aime. كما قلت لكم الاطفال كانوا بزاف فرحانين وكانوا بزاف مع بعضهم ناشطين. شوفوا لي معجون الورد القسنطيني، الله الله جاب بالطبع وجاب لنا بزاف هايلة. وكانت اول تجربه ليا خدمته وديري له sirop، من بعد تزينيه بال pistache. من بعد نشارك معاكم التفاصيل كيفاش خدمته. جا كلش بالطبع، جا كلش هايل. نخليكم تتفرجوا ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش الاشتراك في القناة وديروا لي j'aime وخليوا لي les commentaires باه نشوفكم ونفرح بزاف كي نشوف les commentaires تاعكم وكي نشوف قناتي. سبحان الله، يعني وين كانت وين كيف كانت وكيف صارت، ما شاء الله. ان شاء الله يدوم المحبة بيناتنا ونستفادوا من بعضنا بزاف بزاف. يلا وعلو الزغاريد، شهد وصارت بالايد، يلا نعلن هالفرحة للناجحين اللي يعيد. احنا سهرنا وتعبنا وما همتنا راحتنا، تنسمع كل الدنيا انسحنا والله انسحنا، وهاي الليلة ليلتنا عيد العدا رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم بالمسير.